يعرف كوكب المريخ باسم الكوكب الأحمر، وهو الكوكب الرابع من حيث البعد عن الشمس، وهو كوكب صخري واسمه باللاتينية مارس. اتخذه الرومان إلها للحرب. للمريخ قمران، يسمى الأول ديموس وهي كلمة لاتينية تعني الرعب، والثاني يسمى فوبوس وتعني الخوف. يحاول البشر استعمار الكوكب منذ سنوات للعيش فيه، فهل هذا ممكن؟ وهل يوجد ماء في المريخ؟ وهل نستطيع التنفس على سطحه؟ لمعرفة ذلك تابعوا الفيديو أحبتي حتى النهاية. أهلا بكم أحبتي من جديد. حلقة اليوم عن كوكب شغل العالم بأسره، وهو كوكب المريخ، لنتعرف سويا على خفايا هذا الكوكب. الأكسجين. يتكون جو المريخ من 96% من ثاني أكسيد الكربون، وأقل من 0.2% أكسجين، فبالتالي التنفس على سطحه صعب للغاية. ويقوم العلماء الآن بدراسة بعض الميكروبات التي تنتج أكسجين ليتم إرسالها قبل البشر حتى تقوم بزيادة معدل الأكسجين على سطحه. الماء. رغم أن المريخ يوجد به ماء، إلا أنه في الحالة الجليدية، وبخاره قليل في الغلاف الجوي، وصعب وجود الماء في الحالة السائلة بسبب ضعف الضغط الجوي للكوكب، لا سيما وأن وكالة ناسا كشفت مؤخرا أن الكوكب كان به أنهار وبحيرات ومياه عذبة مما يقارب 4 ملايين من السنين، وإن هذا الماء لو بقي لكان المريخ صالح للحياة. الجاذبية. بسبب الفرق الكبير بين كتلتي الأرض والمريخ، فإن الجاذبية على المريخ أقل منها على الأرض بنسبة 62%، فالشخص الذي يزن على الأرض 100 كيلوغرام فإنه سيزن على المريخ 38 كيلوغرام. المدار. بالرغم أن المريخ ترتيبه الرابع في مجموعتنا الشمسية، إلا أن المسافة بينه وبين الشمس تقدر ب227 مليون كيلومتر، ويعني هذا أن كوكب الأرض يبعد 78 مليون كيلومتر، وهذه الأرقام ليست ثابتة بسبب أن مدار المريخ بيضاوي الشكل وليس دائري. لون السطح. يتميز المريخ بلونه الأحمر والقريب للصدى بسبب ارتفاع أكسيد الحديد على سطحه وفي جوه، وما حير العلماء أنه كيف تم أكسدة كل هذا الحديد في جو به نصف في الماء فقط أكسجين، مما جعل العلماء يطرحون نظرية أن المريخ كان يوجد به أمطار من مليارات السنين، بالإضافة لتعرضه للشمس طوال هذه المدة. درجات الحرارة. التغيرات على درجات الحرارة على المريخ تعد أكثر بكثير منها على الأرض. سجلت أبرد درجة على سطح المريخ 140 درجة تحت الصفر، وأعلى درجة 30 درجة، وهذا ما يجعل متوسط درجات الحرارة على الأرض 14 درجة مئوية، في حين متوسطه على المريخ 63 درجة تحت الصفر. المريخ أحبتي بردا ولكن ليس سلاما. الأقمار. يدور حول المريخ قمران، فوبوس ودايموس، وتم اكتشافهما عام 1877 بواسطة العالم إيساف هول. وحجم القمران صغير، فالقمر فوبوس وهو الكبير وقطره 22 كيلومتر، والصغير 13 كيلومتر. العواصف الترابية. توجد على المريخ أكبر عاصفة ترابية في المجموعة الشمسية كلها، وعند حصول العاصفة فإنها تدوم لشهور عدة، حتى أنها تقوم بتغطية الكوكب بالكامل، ولم يستطع العلماء تفسير هذا العنف في العواصف والتي تسببها الشمس.
القطبين. الكثير منا يظن أن لون المريخ أحمر بشكل كامل، وهذا غير صحيح. يوجد على المريخ قطبين جليديين دائمين مثل الأرض مع اختلاف بسيط، لأن الثلج المكون على المريخ هو من ثاني أكسيد الكربون ويسمى بالثلج الجاف. أطول قمة في المجموعة الشمسية هو بركان أولمبس، وهو بركان درعي مثل البراكين الموجودة في هاواي، ويبلغ ارتفاعه 21 كيلومتر فوق سطح البحر، وهو أطول من جبل إيفرست ب3 أضعاف. ونستنتج في النهاية أحبتي أن الحياة على كوكب المريخ تكاد تكون مستحيلة بسبب سوء الجو والعواصف الشديدة، وننتظر ماذا سيحدث في المستقبل. أحبتي، إذا أعجبكم الفيديو فدعمونا بالضغط على زر الإعجاب، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. أنا معكم إيهاب، فلكم مني كل التقدير والاحترام، وفي أمان الله وحفظه. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.